العمر يوم فلتحيا مخلدا ذكرى سعيدة، قل للمحبة بسم الله وابدأ سعادة جديدة. كالغيث كن أملا وجد من دون مقياس، سقيا الجمال تبثها تطيب أنفاس، عمر قلوب الناس كالغيث كن سببا لتحيي قلب إنسان، جد بالذي تحسنه مهما كان مهما كان، أوليس يجزى محسن قلبي اطمئن، فكلنا كالغيث للغير ما زالت الدنيا بخير. لا لا لم نخلق عبثا حسنا، بل لنعمرها دنيانا، لنمهد دربا كي يأتي جيل يستكمل ما كان. لا لا لن تسكن همتنا ما دامت فينا غايتنا، أن نحيا في الكون كراما، إحسان يتلو الإحسان، لم نخلق عبثا لا